السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم تفتيلتنا رح نمرقكم على شارع ابو جرش عند المشاتل عند كلية الزراعة. بس شوفوا لنا هذا المنظر، اول شيء الغروب. اليوم الجو بالشام كثير كثير حلو، بجنن، الشمس طالعه وكانت نازله المطر، لهيك طلعنا نعمل لكم تفتيله بهذا الجو بجنن. خليكم معنا، لا تنسونا من الاشتراك وندعمكم، لايكاتكم، تعليقاتكم الحلوة. هاي بداية الشارع. هلا هي التفتيله اليوم مو بالاسواق، مشاتل بس. هلا شوفوا المناظر الرائعة اللي بتجنن، الخضار. اليوم حبينا نفرجيكم المشاتل والجو الاول الشتوية بالشام. هي كازية شمس ومطر مع بعضهم، كثير حلو الجو. هي كلية الزراعة هون. طبعا هذا الطريق اسمه طريق كلية الزراعة كمان بيقولوا له، والكلية إلها بابين، يعني باب من على الشارع الرئيسي وباب على هذا المدخل. هذا الشارع هلا بننفذ منه من اخره على العدوي. هون شجر الزيتون يلي انغسل بالمطرة. نحن طلعنا اليوم عن جد لانه الجو كتير حلو، ما بعرف اذا مبين عليكم الشمس الغروب. السما شو حلوة كلها اليوم. ورد مشكل. هاي المنطقة كلها مشاتل. شوفوا هالمنظر شو حلو. هدول شتلات السرو. كل ورود. يا جماعة السبت اختي حنان طالعة على لبنان تصور لكم مناطق بلبنان. جماعة لبنان لا تنسونا من دعمكم، من الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس مشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة. يعني اليوم صحيح تفتلتنا كانت بالسيارة بس المنظر كان كتير حلو، ما حبينا نروح عليكم هذا المنظر. بداية الشتوية الجديدة سنة 2025 بالشام، سنة التحرير، سنة الحرية إن شاء الله بتكون سنة إن شاء الله يا رب بتكون سنة خير علينا يا رب. السوريين والله يشعب كل العرب، فلسطين ولبنان وكل البلدان المحتلة. شوفوا لي الخضار. يعني على هالمطرة اللي نزلت اليوم الشجر كله والزرع كله غسل. هذا شارع العدوي اللي هو معروف اكيد بالمشاتل والمناظر الحلوة اللي فيه، استراد العدوي يعني. هون في حديقة حيوانات، رح نجي نعمل لكم تفتيلة فيها. قهوة نظيرة خانم، عاملين قهوة. وهلا صرنا بختام تفتيلتنا اليوم. لا تنسونا من دعمكم، الاشتراك، تفعيل الجرس ليوصلكم كل فيديوهاتنا الجديدة. بأمان الله.